هل وضع اليد اليمنى على اليسرى سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصلوات المفروضة؟ نعم، هي سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم من صحيح البخاري كتاب الآذان، باب وضع اليد اليمنى على اليسرى. فعن سهل بن سعد قال: كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة. قال أبو حازم: لا أعلمه إلا ينمي ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قال إسماعيل: ينمي ذلك، ولم يقل ينمي. دي جاية من التيمن باليمين، إنك تبدأ صلاتك سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم أن تضع اليد اليمنى على اليد اليسرى، لأن كان في شيعة كتير بيقولوا هات لي حديث بيتكلم في الموضوع ده. هو الحديث موجود هنا في باب وضع اليد